السلام عليكم. الدهب النهارده بيلعب لعبة غريبة شوية. لمس ال 4200 دولار الأسبوع اللي فات، بعدين رجع نزل تاني، ودلوقتي بيتقلب ما بين 4050 و 4090 دولار الوقية. في نفس الوقت في توتر جديد في الشرق الأوسط، رجع يشعل السوق من أول امبارح، وفي كمان قرار فايدة قريب هيحدد الاتجاه. في الفيديو ده هنفهم مع بعض اللي حصل بالظبط في الأزمة بين إيران وأمريكا، الدولار عنده إيه، والسوق المصري ليه مش متأثر زي بره. أهلا بيك في نبضة جديدة من نبض الذهب. بس قبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا يا ريت تشترك، تضغط لايك، وتفعل زر الجرس. قصة التصعيد ما بين أمريكا وإيران وتأثيرها على الذهب، ونبدأ من آخر حاجة حركت السوق. الهدنة ما بين أمريكا وإيران، الرئيس الأمريكي وصفها امبارح إنها خلصت. بعدها بالظبط قوات إيرانية استهدفت 3 نواقل تجارية جوه مضيق هرمز. أمريكا تسكت؟ أكيد لأ. أمريكا ردت بضربات على أهداف عسكرية إيرانية جوه المضيق يومين على التوالي. طب وإيران تسكت؟ أكيد برضك لأ. إيران بدورها ردت باستهداف قواعد في الكويت والبحرين. الكلام ده حصل والرئيس الأمريكي كان في قمة في الناتو في أنقرة، وصرح إن مش شايف فايدة إنه يكمل مفاوضات مع طهران دلوقتي. طب إيه علاقة الكلام ده بالذهب؟ ببساطة، أي تصعيد عسكري في المنطقة بيرفع سعر النفط على طول، وفعلا سعر البرميل قفز أكتر من 4% في يوم واحد. ارتفاع النفط معناه ارتفاع تكلفة الشحن والطاقة والسلع، وده بيغذي التضخم. تضخم مرتفع بيأخر التضخم المرتفع بيأخر أي قرار بخفض الفايدة، ممكن كمان يفتح الباب للرفع بدل الخفض. عشان كده الذهب في الأوقات ده بيلعب دور الملاذ الآمن. بعض المستثمرين بيتجهوا للذهب هروبا من أي تقلبات بتحصل في السوق، لكن في نفس الوقت رفع الفايدة المتوقع بيحط ضغط عكسي عليه. ده اللي بيخلي الحركة متذبذبة ما بين صعود نزول بدون اتجاه واضح. المهم تعرفوا لحد دلوقتي المفاوضات مقطوعة، بس مش معلن رسمي إن الحرب رجعت بشكل كامل. منظمة الملاحة الدولية وصفت الهجمات على السفن بالمتهورة، وطلبت بالحماية الملاحية. يعني احنا في مرحلة تصعيد مؤقت ممكن يهدد بدخول وسائط زي ما حصل قبل كده أكتر من مرة، ولكن برضه مخاطر إغراق المضيق أو حصار جديد على المواد الإيرانية لسه واردة، وممكن تقلب المشهد تماما لو حصلت. النقطة التانية اللي معانا في الفيديو، الفدلار الأمريكي ورئيسه الجديد. نيجي بقى لموضوع مهم جدا وهو اللي بيحدد اتجاه الذهب على المدى المتوسط، وهو قرار الفايدة. الفايدة الأمريكية حاليا مثبتة في نطاق 3.5 3.75% من شهر مارس اللي فات. باجتماع يونيو الفدلار أكد تثبيت الفايدة، والجديد هنا إن الفدلار بقى ليه رئيس جديد بدأ مهمته الشهر اللي فات، أسلوبه مختلف تماما عن الرئيس السابق. بيميل للتشدد ضد التضخم وقلل من التوجيه المسبق، يعني بقى صعب جدا تتوقع خطواته الجاية بدقة زي الأول. بحضر اجتماع يونيو اللي صدر بين إن مفيش إجماع كامل على رفع الفايدة، بس في عدد من الأعضاء بيميلوا للرفع لو التضخم استمر مرتفع. الناحية التانية بيانات الوظائف الأخيرة طلعت أضعف من المتوقع، وده قلل شوية من حدة توقعات الرفع. النتيجة النهاردة إن السوق بيسعر احتمال لرفع الفايدة حوالي 57% في اجتماع سبتمبر، يعني احتمال يميل شوية لصالح الرفع بس مش حاجة مؤكدة. اجتماع الفايدة القادم في نهاية يوليو السوق متوقع فيه تثبيت، والاجتماع الفاصل الحقيقي هيكون في سبتمبر. ليه ده مهم للذهب؟ لو الفايدة اترفعت العائد على السندات والدولار بيبقى أجذب، وده بيقلل من جاذبية المعدن الأصفر اللي هو الذهب. ليه؟ لأن هو ما عندوش عائد دوري. لو الفايدة اتثبتت أو انخفضت بيحصل العكس. عشان كده هتلاقي كل بيان اقتصادي سواء تضخم وظائف مبيعات بيحرك السعر لحظي، لأنه بيغير من احتمالات القرار ده. للمقارنة، بعض بيوت الاستثمار الكبرى زي بنك اوف أمريكا خفض توقعاتهم لمتوسط سعر الذهب في 2026 بحوالي 14% بسبب توقعهم لمواقف أكثر تشدد من الفدلاري. في المقابل البنوك المركزية وعلى رأسهم الصين مستمرة تشتري ذهب بكثافة، وسجلت أكبر زيادة شهرية في احتياطاتها من الذهب من أكتر من سنتين ونص. الكلام ده في شهر يونيو اللي فات. ده بيعتبر دعم هيكلي طويل المدى للسعر، بغض النظر عن تقلبات الفايدة قصيرة المدى. خلاص الموضوع اللي فات، مفيش حسم في أي اتجاه دلوقتي. في ضغط هبوطي محتمل، احتمال رفع الفايدة، وفي دعم سعودي من التوتر الجيوسياسي.
إشراء البنوك المركزية. السعر بيتحرك ما بين قوتين دول، وده سبب التذبذبات اللي احنا بنشوفهم دلوقتي. النقطة التالتة اللي معانا في الفيديو، هو السوق المصري ليه مش متأثر زي العالمي؟ دلوقتي نيجي للسوق المصري. الوقية عالميا نزلت وطلعت خلال الأسبوع اللي فات، بس المتابع للسعر في مصر حاسس إن الحركة أهدى بكتير. السبب مش سحري، السبب اسمه سعر الدولار. الدولار في البنوك المصرية حوالي 49 ونص، ما بين صعود وهبوط في المنطقة دي. ودولار الصاغة، السوق الموازي اللي بيسعر بيه الذهب فعليا، وصل لحوالي 50 جنيه و6 قروش. الفرق ما بين دولار البنك ودولار الصاغة بيخلق فجوة سعرية في الذهب المصري بتوصل لحوالي 130 أو 150 في الجرام الواحد. يعني الذهب في مصر مسعر أعلى من قيمته العالمية الحقيقية بالفرق ده. وده بيفسر ليه الأوقية عالميا بتنزل وأنت مش حاسس إن السعر نزل في مصر بنفس القوة. إن ارتفاع دولار الصاغة بيمتص جزء من النزول العالمي، ودولار الصاغة نفسه بيتحرك حسب حركة الأموال الساخنة. أي عودة توتر أو مخاطر بتخلي جزء من الأموال يخرج على طول، فيرتفع الدولار الموازي معاه. القاعدة اللي لازم تفكر فيها، السعر المصري مش رقم ثابت، هو انعكاس لحاجتين بيتحركوا في نفس الوقت: سعر الوقاية العالمي وسعر الدولار للموازي محليا. آخر حاجة معانا في الفيديو، سعر الذهب في السوق المصري. الأسعار دي حصلت وإحنا بنسجل الفيديو. عيار 18 لو هتشتري 5005، لو هتبيع 4970. عيار 21 لو هتشتري 5840، لو هتبيع 5800. عيار 24 لو هتشتري 6675، ولو هتبيع 6630. أحب أفكرك إن الأسعار دي أسعار استرشادية. الخلاصة اللي عاوز أقوله لك في الفيديو ده، إن ده بيتحرك دلوقتي ما بين قوتين متعاكستين: توتر سياسي بيدعمه، واحتمال رفع فايدة بيضغط عليه. وده اللي بيفسر تذبذب حوالين منطقة 4000 و 4200 دولار. ما بين بالنسبة لمصر، الفجوة بين دولار البنك ودولار الصاغة بيخلي حركة السعر المحلي مختلفة شوية عن السعر العالمي. وأخيرا، لو أنت مدخر، خليك مع الصورة الكبيرة وما تهزكش أي تقلبات بتحصل خلال اليوم. لو محتاج سيولة، وزع بيعتك على مراحل بدل قرار واحد متسرع تندم عليه. لحد هنا وصلنا لآخر الفيديو. متنساش تشترك، تفعل زر الجرس، وتضغط لايك. لو عندك أي سؤال سيبهولي في الكومنت. مستنيك في فيديو جاي. سلام.